طالب الاعدادي، فقير ودرويش، وينجح للجامعة، والمصاري على قد شوفير الفكس توديه وترجع للجامعة. السنة الأولى ويتعرف على أحد الطالبات ويصير الحب، وبعد حب سنة قالت له يا حبيبي إذا أنت جاد بموضوعك تعال تقدم واخطب حتى نخلص من كلام الناس. قال أنا جاد بموضوعي بس أنا فقير خاف أهلي يرفضوني. قالت له جرب. يجي الطالب على الموعد ويستقبل الأب والأم وهي قاعدة بباب المطبخ. بعد الضيافة الأب قال له تفضل. قال له يا عمي أنا بالجامعة وبنتك معايا بالجامعة وأنا أحبها وهي تحبني واليوم جاي أخطب، فيها شيء؟ الأب ما حكى. الأم يا الأم ايش تملك ايش عندك مصاري؟ قالها والله درويش وفقير ان شاء الله نتخرج ونتوظف ونعيش حياتنا. قالت له ما خرج. خرج الطالب والدموع على خدوده وفقد اعز الناس. ورا اسبوعين ويجي ختيار عمره 60 سنة ومتزوج 2 وعنده مصاري. ينطي الاب 100 والام 150 ومبروك عليك طالبة الجامعة. ورا الزواج قالت تسمح لي اجيب الجلام للجامعة؟ قالها وش عليك؟ خرجت الطالبة والذهب والمكياج والملابس عند الكلية الجامعة. شاف الطالب قال ها زفوك بتوالي الليل روح مبارك الزف. شحلات الخاتم بايدك احلى من القمر واصفر. قالت له زفوني من غصب علي ريت العمر لا طال بيده نزع بدلتي ما كان بدع البال. زفوني من غصب علي ريت العمر لا طال بيده نزع بدلتي ما كان بدع البال. مديده فل الشعر والدمع رسنسان. تحكي ويا الطالب وتقول له عن المأساة اللي عاشتها ويا الختيار. تحياتنا كل الختايرة قاعدين. مديده مديده بكبر ابويا مديده فل الشعر والدمع رسنسال. سكيني دا احس قطعت قلبه وصار. باعوني اهلي برخص باعوني اهلي برخص غرهم يا وسف الماء للمال. من عند طالب الجامعة وتطلع البيت ابوها وتمرض وتنام بالفراش ويجيبوا لها الطبيب وهي الوحيدة لأهلها. ابوها قال للطبيب ايش فيها وش تريد انا اعطيك. دخل الطبيب والدواء معه يفتش بجسمها يدور له على جرح. هي مجروحة بالقلب والطبيب يدور على جرح بجسمها. ظل يفتش الطبيب الى ان لقى جرح بصبعها. هي مجروحة بالقلب والطبيب يدور على جرح الى ان لقى جرح بصبعها. قال لقيت الجرح وطلع الدواء قام يداوي. قالت له لا يا طبيب توهمت الجرح ما شخصته. من قال انا احتاج الدواء اخذ الدواء وصفته.
جرح بالجليد بيا جرح ما شفت لا يا طبيب مو هذا جرح بالجليد بيا جرح ما شفته رافقني وربينا سوى لا عافني ولا عفته بيا بجي ما ينبجي بيا حكي ما ينحكي وبيا سوالف من زغر متعلم عالسكتة شيبات تعالوا شوف بالدلال شيبات كبرنا واسمنا صار شيبات عاين بالمراية وشفت شيبات وقلت يا روحي هذا انذار لي ويلي هوالي انا يا ويلي يا ويلي بس يوم اريد الدنيا تصفى وياي بس يوم واشوفك يا كحيل العين يا ويلي بس يوم ابو حسين تنوح امي علي وصحيت تنوح امي علي وصحيت بس يوم شفيد النوح لو ابعد علي يا ويل بعض الموالات نغنيها يمكن يدخل منا ويطلع منا بس لما تسمع لها قصة حقيقية تشوق للموال في اثنين واحد ابن شيخ واحد ابن راعي في علاقة بيناتهم قوية الهوى ما يدخل بيناتهم ياكلون سوا ويشربون سوا ويطلعون للصيد سوا واحد اسمه ابن الراعي اسمه شال وابن الشيخ اسمه محمد شال يحب بنت الشيخ بضيعة ثانية بس محمد ما بيعرف يوم من الايام الشيخ ابو محمد راح يسهر عند الشيخ الضيعة الثانية اللي بنته يحبها شال بعد الضيافة وفنجان من القهوة قال أنا طالب بنتك الابن محمد اللي هي خطيبة شال بس ما يعرف أبو محمد تقاليد العرب بنت الشيخ لابن الشيخ وافق بيوم العرس شال لابس القلابية وشاد عليها الجبدانة وفرحان بعرس أعز الناس بس مين الخطيبة العروس ما بيعرف تقاليد هاي الضيعة بيوم العرس العروس تقوم تقدم هدية للعريس شال فرحان يوزع مي واكل ويعزب على الضيوف طلعت العروس شايلة الهدية متجهة على محمد رفع عينه شال لان العروس خطيبته مرة يبكي ومرة يضحك مرة يبكي ومرة يضحك فرحان بعرس أعز الناس محمد ويبكي خسر أعز الناس العروس شايل الهدية ظلت تمشي إلى أن وصلت شال عثرت بثوبها ووقعت وصاحت يا شال
شال وقف العرس قال يا شباب عروستي وصلت لعندي وصاحت وعثرت وصاحت يا شال، شنو العلاقة بين شال وعروس؟ تعال شال اطلع بين الزلم اقول لك شطرين من عتابة واذا جاوبت مبروك عليك. صح يابا ضعن الولف بعده نالو شالو يا جرحي يا خيط خياط لو شل يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا. شال قال له محمد انت اللي بديت، جاوب وقال له يا عيني يا عيني يا محمد يا عيني شو وقع منا حبيب وصاح يا شال، حبيبي ما ظن منا الردم يا وين رحنا وجينا ما ادري القلوب شلون يا وين درنا يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا. الله تونا درنا معاشرين الغير